الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الحضور الكريم، قبل أن نعلن عن افتتاح إشراف الدورة أعطي الكلمة للسيد الكاتب للتأكد من توفر النصاب القانوني لهذه الدورة، فليتفضل مشكورا بالمناداة على الأعضاء. رقم 19 بذلك يتم النصاب بالصناعة. شكرا سيد الكاتب. أولا رمضان مبارك للجميع، تقبل الله منا ومنكم بمزيد من المغفرة والثواب إن شاء الله. سيد الكاتب العام لعمالة فاس المحترم، سيد رئيس قسم الجماعات المحلية بالكتابة العامة لعمالة فاس المحترم، سيد المندوب الجهوي لوزارة السياحة المحترم، سيد المديرة الجهوية لوزارة السكنة وسياسة المدينة المحترمة، سيد رئيس المنتدب للمجلس الجهوي للسياحة المحترم، سيد مندوب وزارة الثقافة المحترم، السيد مندوب وزارة الشباب والرياضة المحترم، السيدات والسادة رؤساء المصالح بالولاية المحترمين، أخواتي وإخواني عضوات وأعضاء مجلس عمالة فاس المحترمين، السيدات والسادة ممثلي الصحافة والإعلام بفاس المحترمين، السيدات والسادة الحضور الكرام. بناء على المادة 34 من القانون التنظيمي 112/14 المتعلق بالعمالات والتعليم، وبعد التأكد من توفر النصاب القانوني لعقد الدورة، أعلن عن افتتاح إشغال الدورة العادية لمجلس عمالة فاس في شهر يونيو 2016، والتي يتضمن جدول أعماله النقاط التالية: العروض: عرض سيد المندوب الإقليمي لوزارة الشباب والرياضة لعمالة فاس حول الأنشطة المنظمة لفائدة الشباب بتراب العمالة. عرض سيد المدير الجهوي لوزارة الثقافة بفاس حول مختلف الأنشطة الثقافية التي تنظمها المندوبية بتراب العمالة. عرض سيد رئيس المجلس الجهوي للسياحة بفاس حول مساهمة المجلس في إنعاش وتسويق المنتوج السياحي للعمالة. ثانيا اتفاقية الجاهزة، اتفاقية الشراكة والتعاون بين مجلس عمالة فاس والشركة المغربية للهندسة السياحية المتعلقة بإنجاز البرنامج المندمج للتنمية السياحية للمنتوج الثقافي ومنتوج الصناعة التقليدية بعمالة فاس. اتفاقية شراكة من أجل إعادة إسكان الأسر القاطنة بالبنايات المهددة بالانهيار بالإحياء ناقصة التجهيز بفاس على مستوى السكن منخفض التكلفة بمشروع بحيرة سيس. تعديل اتفاقية الشراكة من أجل تمويل البرنامج الاستعجالي لإعادة إسكان قاطني البنايات المهددة بالانهيار بالجنات والمنطقة الشمالية بفاس، البند الخاص بمساهمة جماعة فاس في البرنامج الاستعجالي. واخيرا تعديل اتفاقيه الشراكه من اجل تمويل البرنامج التكميلي للبرنامج الاستعجالي لاعاده اسكان قاطن البنايات المهدده بالانهيار بالاحياء ناقصه التجهيز بفاس، خاص بادماج الاسر القاطنه بالبنايات المهدده بالانهيار على مستوى النسيج العتيق بفاس المدينه وفاس الجديد، وكذا الجيوب الصفيحيه المضمنه في عقد فاس بدون صفيح. ايها السيدات والساده، قبل التطرق لمختلف النقط المدرجة ضمن جدول أعمال الدورة العالية لشهر يونيو 2016، لا يسعني إلا أن أهنئ باسمي الخاص ونيابة عن أخواتي وإخواني عضوات وأعضاء مجلس عمالة فاس ومن خلالهم ساكنة العمالة السيد سعيد زيان على الثقة التي حظي بها بمناسبة تعيينه كاتبا عاما لعمالة فاس، ونحن واثقون أنه سيطلع بمهامه الجديدة على أحسن وجه بما نعرفه عنه من كفاءة عالية وتدبير محكم أبان عنه من خلال مساره الإداري بالمصالح المركزية لوزارة الداخلية. واستسمحكم باستعراض أنشطة مجلس عمالة فاس خلال الفترة الفاصلة بين الدورة الاستثنائية الرابعة لشهر مارس 2016 ودورة يونيو الجاري. فقد ساهم الأخوات والإخوة أعضاء مكتب المجلس الموقر وكذا رؤساء اللجان الدائمة المنبثقة عن المجلس في مجموعة من الأنشطة داخل نفوذ العمالة وخارجها. لهذا الغرض وتنفيذا لمقتضيات الفصلين 17 و 24 من النظام الأساسي لوكالة التنمية ورد اعتبار مدينة فاس، تم تمثيل المجلس في إشغال المجلس الإداري لهذه الوكالة المنعقد بتاريخ 4 مايو 2016 في شخص السيدة لطيفة خوجة النائبة الثانية للرئيس. وفي إطار علاقة التوأمة والتعاون والشراكة التي تجمع مدينة فاس بعدة مدن على المستوى الإقليمي والدولي، واستجابة لدعوة السيد رئيس جماعة فاس لحضور الملتقى الدولي الرابع للمدن الصديقة والمتوأمة مع مدينة فاس، حضر المجلس ممثلا بالسيد عبد المجيد ضويف النائب الرابع للرئيس والسيدة لطيفة خوجة النائبة الثانية للرئيس. فعاليات هذا الملتقى الذي تم تنظيمه يومي 5 و 6 مايو 2016 تحت شعار دور مجالس المدن في إنعاش وتشجيع الاستثمار.
واستجابة لدعوة السيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس بحضور فعالية الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الأول حول السينما وقضية الصحراء المغربية، مثلت الآنسة هند بودان بصفتها النائبة الأولى لرئيس المجلس في إشغال هذه التظاهرة العلمية المنظمة بتاريخ 9 ماي 2016 بقصر المؤتمرات بفاس، وحرصا من المجلس على التواصل مع مختلف الجمعيات الرياضية بالمدينة، واستجابة لطلب اللقاء الذي تقدم به السيد رئيس المكتب المديري لجمعية المغرب الرياضي الفاسي، فقد تم لقاء التواصل مع السادة أعضاء المكتب المذكور يوم الخميس 12 ماي 2016 بحضور بعض أعضاء مكتب المجلس، بحيث تم خلال هذا اللقاء استعراض استراتيجية العمل الكفيلة بإيجاد سبل الشراكة والتعاون من أجل النهوض بالتكوين والتنشيط الرياضي لفائدة شباب المدينة، كما تم في نفس الإطار استقبال السادة أعضاء مكتب الوداد الرياضي الفاسي لكرة القدم يوم 3 يونيو 2016، وذلك لدراسة السبل الكفيلة بدعم هذا الفريق. وفي مجال المشاركة في اللجنة المكلفة بتحديد لائحة المستفيدين من منح التعليم العالي، مثل السيد صمد شاكر النائب الخامس لرئيس المجلس في إشغال هذه اللجنة المنعقد بتاريخ 31 ماي 2016، ولتتم من خلال دراسة ملفات الحصول على الحصة الإضافية لمنح التعليم العالي برسم الموسم الجامعي 2015-2016، ومواكبة من المجلس لأنشطة المحطة المعدنية كترما لكونه عضوا بالمجلس الإداري لهذه المحطة، مثل السيد المدير العام لمصالح المجلس في مراسم توقيع عقدة التدبير المفوض بين محطة كترما بمولاي ومحطة فيشي الدولية بتاريخ 30 يونيو 2016. واستجابة لدعوة السيد رئيس مجلس المستشارين للمشاركة في فعالية الملتقى البرلماني للجهات الذي يشكل الإطار العام لتنسيق المؤسسات بين مختلف الفاعلين الذين يمثلون الدولة والبرلمان والمؤسسات الدستورية ومجالس الجهات والعمالات والتعليم، وكذا الوكالات التي تعنى بالتنمية على المستوى الجهوي والإقليمي، بالإضافة إلى فعاليات المجتمع المدني ومختلف الفاعلين المهتمين بالمجال الجهوية المتقدمة. فقد حضر المجلس الموقر إشغال هذه الملتقى ممثلا بوفد هام يضم السادة أعضاء المكتب ورؤساء اللجان الدائمة وكذا المدير العام للمصالح. وقد تمحورت جلسات هذا الملتقى حول المواضيع التالية: لا تركيز ونقل الاختصاصات من الدولة إلى الجهات، تعزيز الموارد المالية للجهات والجهوية المتقدمة، الديمقراطية التشاركية، وبالرجوع إلى جدول أعمال هذه الدورة المعروض على أنظار المجلس الموقر، وعلى مستوى العلاقات مع المصالح اللامركزة، فقد تقرر برمجة 3 عروض تحظى بأهمية قصوى بالنسبة لشريحة الشباب. لهذا الغرض تمت دعوة السيد المندوب الإقليمي لوزارة الثقافة بفاس لعرض مفصل حول مختلف الأنشطة الثقافية التي تنظمها المؤسسة التي يشرف عليها، وعلاقة بقطاع الشباب والرياضة، فقد تمت دعوة السيد المندوب الإقليمي للشباب والرياضة لعرض حول الأنشطة الرياضية المنظمة لفائدة الشباب بعمالة فاس. وفي إطار المجهودات الرامية إلى إنعاش وتسويق المنتوج السياحي لعمالة فاس، قد تمت دعوة السيد رئيس المنتدب للمجلس الجهوي للسياحة لجهة فاس الكناس، وكذا السيد المدير الجهوي لوزارة السياحة لتمكين السادة أعضاء المجلس من الإيضاحات الكافية بخصوص اتفاقية الشراكة والتعاون بين مجلس عمالة فاس والشركة المغربية للهندسة السياحية المتعلقة بإنجاز البرنامج المندمج للتنمية السياحية للمنتوج الثقافي ومنتوج صناعة تقليدية لعمالة فاس المندرج ضمن جدول أعمال الدورة الحالية لهذا المجلس. وشكرا لكم. وقبل أن أعطي الكلمة للسادة رؤساء اللجان من أجل إعطاء التقارير والتوصيات خلال هذه المدة، يعني المدة الفاصلة ما بين الدورة الاستثنائية والدورة العادية، فإنني أعطي الكلمة وأرحب من جديد بالسيد الكاتب العام لعمالة فاس وأتمنى له التوفيق، وأعطيه كلمة إن أراد ذلك، بأنه سيعتذر عن مواصلة إشغال هذه الدورة نظرا لالتزامات كثيرة ومتعددة. شكرا السيد الرئيس، شكرا السادة أعضاء المجلس المحترمين، السادة ممثلو المصالح المتمركزة بإدارة الدولة، باقي الحضور الكريم. بدوري أغتنم هذه الفرصة لأتمنى لكم رمضان مباركا، داعيا من العلي القدير أن يعيده علينا بموفور الصحة والهناء والسعادة، وعلى الشعب المغربي قاطبة تحت ظل القيادة النيرة لمولانا صاحب الجلالة محمد السادس حفظه الله ونصره.
فكما تقدمتم السيد الرئيس اعتذر مسبقا واستاذنكم لانشغالات واكراهات. كان بودي ان احضر معكم طيله هذه الجلسه، ولكن الظروف القاهره نعتذر مسبقا. اتمنى لكم جلسه موفقه وشكرا لكم جميعا. شكرا لكم السيد الكاتب العام على حضوركم معنا هذه الدورة رغم التزاماتكم